السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وعلى أصحابه وعلى من سار على نهجهم إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الإخلاص في الأقوال والأعمال يا ذا الجلال والإكرام. أما بعد، في الحقيقة لم أتي هنا معلما، بل من منطلق قول الله جل وعلا: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. وأسأل الله عز وجل أن تكون هذه الكلمة ذكرى أولا لنفسي المقصرة ولإخواني من المسلمين. أيها الأحبة الكرام، نقف مع حديث من أحاديث الرسول صلى الله عليه وسلم. والرسول صلى الله عليه وسلم أوتي جوامع الكلم، كلمات قليلة لكن تحوي على معان عظيمة. يقول صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. حديث عظيم. انظر يا عبد الله، قال عليه الصلاة والسلام: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. انظر الخيرية، والإنسان يبحث عن الخيرية، فمن الخيرية تعلم القرآن. خيركم من تعلم القرآن. بدأ بالمتعلم، فيحرص الإنسان على أن يتعلم القرآن. بدأ بالمتعلم قبل المعلم، وأيضا له فضل عظيم المعلم. ولذلك كان السلف رضي الله عنهم فمنهم من جلس يعلم الناس 40 سنة يعلم الناس القرآن. خيركم من تعلم القرآن وعلمه. والخيرية أيها الأحبة تكمن في 3 أمور، فليحرص الإنسان عليها. الأمر الأول أن يتلو القرآن تلاوة صحيحة مطبقا لأحكام التجويد، وأن يحفظ بقدر ما يستطيع أن يحفظ، فهذا فضل عظيم. وتعلمون أيها الأحبة من قرأ حرف ب10، من قرأ آية أو قرأ حرف من كتاب الله عز وجل، الحرف ب10 حسنات إلى 700، إلى أضعاف كثيرة. انظر إلى فضل الله عز وجل. إذا قرأ القرآن، إذا قال الإنسان بسم الله الرحمن الرحيم أو كلمة بسم، كم فيها من حرف؟ اضربها في 10 إلى 700، إلى أضعاف كثيرة. فضل الله عظيم. من قرأ، أيعجز أحدكم أن يقرأ القرآن في ليلة؟ ورد عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أن سورة الإخلاص تعدل ثلث القرآن. الله أكبر. إذا قال الإنسان بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، كأنما قرأ القرآن، قرأ ثلث القرآن. لو أعدت مرة ثانية وثالثة كأني قرأت القرآن كله. وهذا فضل من الله عز وجل، يعني في الأجر والمثوبة، يعني في الجزاء، لكن ليس في الإجزاء. لا تغني عن سورة الفاتحة. يقرأ الإنسان في صلاة سورة الفاتحة، لكن المراد بها تعدل ثلث القرآن، يعني في الأجر والمثوبة، في الجزاء والثواب، وليس في الإجزاء. إذن يحرص الإنسان يقرأ القرآن، يقرأ كلام الله عز وجل. وتعلمون القرآن هو كلام الله عز وجل، وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. القرآن
فيه شفاء، نعم، شفاء لما في القلوب من الأمراض والأسقام، وكذلك شفاء لما في الأبدان من الأمراض والأوجاع. تعلمون ذاك الصحابي رضي الله عنه قرأ على لديغ سورة الفاتحة 7 مرات فشفي كأنه لم يصبه شيء. نعم، قرأ عليه كلام الله جل وعلا. إذن أيها الأحبة، فلنحرص على قراءة كتاب الله عز وجل ويحصل لنا من الأجور العظيمة. هذا الأمر الأول. وليس أنزل القرآن للتلاوة فقط، بل لا بد من الأمر الثاني، وهو أن يتدبر القرآن، لا يتعجل في تلاوة القرآن، لا يكون همه آخر السورة أو آخر الجزء أو آخر الصفحة، بل يكون همه أن يتدبر ماذا قال الله عز وجل. ويجر هذا التدبر أن يتعلم الإنسان. قال جل وعلا: كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. القرآن مبارك، وحثنا الله عز وجل أن نتدبر كلام الله جل وعلا. ثم أيضا وبخ الله جل وعلا من لم يتدبر كلام الله جل وعلا: أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. إذن المؤمن إذا قرأ كلام الله عز وجل يتدبر وينظر ما في القرآن. إذا تدبر القرآن صار القرآن عليه مبارك، ووجد السعادة والأنس والخيرات، نعم، ويكون فيه الشفاء. انظر حينما يقول جل وعلا: إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه. انظر كفار من شدة العطش في نار جهنم يستغيثون بماء يؤتى هذا الماء كالمهل. ما المراد بالمهل؟ تأملها يا عبد الله. كالمهل يشوي الوجوه، يعني الوجه ينسلخ، يعني يشوي الوجوه، ينسلخ الوجه. لما ينسلخ الوجه؟ قبل أن يشربه لشدة حرارته، فكيف إذا شرب وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم. إذن علينا أيها الأحبة بتلاوة القرآن وأن نتدبر كلام الله عز وجل، والملجأ إلى الله بتوحيده بعبادته سبحانه وتعالى. وقس وخذ من الآيات الكثيرة. كان السلف يقرؤون القرآن، يقومون الليل يرددون آية لا يستطيعون أن يتجاوزوها لما فيها من المعاني العظيمة. إذن انظر إلى كتاب الله عز وجل، فلا تستعجل. أنت تقرأ كلام الله عز وجل الذي خلقك لعبادته: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. خيركم من تعلم القرآن وعلمه. ويشمل هذا 3 الأمور. الأمر الأول كما قلت لك تلاوة القرآن. الأمر الثاني أن يتدبر القرآن الكريم. والأمر الثالث وهو أعظمها وأنزل للعمل أن يعمل بما في كتاب الله جل وعلا. القرآن فيه أوامر فليمتثل، وفيه نواهي فلينزجر، وفيه أخبار ومغيبات فليؤمن ويصدق. إذن أيها الأحبة، إذا سمعت يا أيها الذين آمنوا يناديك الله جل وعلا، يخاطبك الله، فانظر: إما أمر يمتثل الإنسان، وإما نهي
فليجتنب. إذن الشأن أن نعمل بما في كتاب الله عز وجل. فإذا تلونا القرآن وإذا تدبرنا القرآن وإذا عملنا بما في القرآن حصل لنا الخيرات العظيمة. خيركم من تعلم القرآن وعلمه. هذا حديث عظيم، وكلنا يريد أن يكون له الخيرية في الدنيا وفي الآخرة. عليك بكتاب الله عز وجل. أسأل الله أن يوفقني ويوفقكم لكل خير. وعذرا أيها الأحبة على هذه الإطالة، لكن لما أعلم من سماحة قلوبكم مما دعاني أن أطيل في هذه الكلمة. فإن أخطأت فمن نفسي المقصرة ومن الشيطان الرجيم، وإن أصبت فمن الله عز وجل. وأسأل الله عز وجل أن يغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين وللمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين يا أرحم الراحمين. اللهم وفق ولي أمرنا وولي عهده لما تحب وترضى. اللهم واحفظ جنودنا وسدد رميهم وأعظم أجرهم يا أرحم الراحمين. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.